مرحبا بكم، كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن الأحوال يا رب. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم حلوى اقتصادية بزاف، ما فيها لا زبدة لا مقادير كثيرة. غادي نخرج منها كاع هاد الأشكال اللي كتشوفوا في لا فيديو. غادي تكون حلوى اقتصادية وغادي تعجب وليداتنا إن شاء الله. بلا ما نطول عليكم نمشيو مباشرة للمقادير وطريقة التحضير. عاد نحتاجو في المقادير، انا غادي ندير كميه كثيره اللي غادي تكفيني يعني واحد شهر تقريبا ولا اكثر. وانتم تقدروا ديروا غير نصف ديال الكميه. كيف ما شفتوا درت كاس ونص ديال الزيت، كاس ديال العنبه، وكاس ديال السكر سنيده. الا كتبغيو الحلوى تكون حلوه بزاف غادي نديروا كاس ونص ديال السكر سنيده. غادي نديروا جوج كيس ديال السكر فاني، وغادي نديروا شويه الملحه. وكنخدموا هاد المكونات مع بعض حتى كنحسوا بالسكر بدا كيذوب لينا. والسكر من الاحسن يكون اللي حبيبات ديالو رقيقه. صافي كنخدموا هكايا مزيان مزيان غير هكا بالخلاط اليدوي. وغادي نبدا نضيف البيض. غادي نحتاج 6 ديال الحبات ديال البيض. البيض هنايا راه ماشي كبير، هو متوسط. غادي نحتاج 5 كنديرهم كاملين. والبيضه السادسه كندير غير البيض ديالها وكنحتفظ بالصفر باش غادي نزين به هاد الكاطو ديالي. من بعد غادي نشوفوا يعني فوقاش غادي نستعملو. المهم هذاك الصفر خليه جانبا. صافي كنخدموا هذاك البيض هكايا مع باقي المكونات مزيان. وكيف ما قلت لكم انا هذه راه كتخرج ليا كميه كثيره. نتوما لا بغيتو ديروا غير نص ديال المقادير. صافي كنخدموا هكايا مزيان. وكنبداو نضيفوا الدقيق. هنايا الدقيق كنعتذر ما عبرتوش ليكم، ما عطيتكمش الكميه محدده، ولكن نتوما راه غادي تشوفوا القوام ديال العجين كيفاش كيجي. غير خليكم معايا يعني حتى الاخير وغادي تشوفوا الطريقه كيفاش. هنايا كنبداو كندخلوا الدقيق بشويه بشويه وكنخدموا بالخلاط اليدوي اولا بشي معلقه ديال الخشب حتى كيتقال لينا داك العجين ونخدموا بيدينا من بعد. هنايا غادي نحتاج لجوج كيس ديال الخميره ديال الحلويات من حجم 8 غرام. كنديرهم هكايا بجوج. ومن بعد كنكمل يعني الخدمه ديال الكاطو ديالي. هنايا كيف ما كتشوفوا العجينه كتجي على هذا الشكل. انا راه مازال غادي نضيف عليها بعض المكونات وغادي نضيف عليها حتى شويه ديال الدقيق. المهم هي راه كتكون كتلصق يعني واخا حتى المرحله النهائيه راه كتلقاوها كتلصق. هنايا غادي نضيفوا اضافه اللي هي صحيه لوليداتنا. غادي نضيف شويه ديال الكركاع. انا هذيك العجين راه قسمتها على 3 ديال الاجزاء. وانتم شوفوا اين شكل باغيين كتر وقسموا على حسب الرغبه ديالكم. هنايا ضفت اللوز اللي شديته ودرته في الماء وخليته حتى رطب مزيان واحد الساعه اولا بيتو في الثلاجه الا كنتو ناويين الغدا غادي نصايبوا هذا الكاطو. وغادي نحتاج الفواكه معسله. تقدروا تضيفوا الزنجلان، تقدروا تضيفوا النافع اللي بغيتو تضيفوه في هذه المرحله. تقدروا ديروا غير هذوك الفواكه اللي معسلين. المهم هذاك اللوز والكركاع باش كيكونوا اضافه صحيه. وبالنسبه للكركاع راه هو خضر ما حمرتوش. هنايا شفتوني ضفت النكهه ديال الحامض غير باش تجيني نكهات مختلفين ديال هذا الكاطو. تقدروا ديروا غير القشور ديال الحامض ولا القشور البرتقال ولا اكتفيو بالنكهه ديال الفاني. صافي كنشكلوا هذاك العجين على شكل عصي كيف ما كتشوفوا في لا فيديو. كنزلوهم في لاطا. كل ما درتوهم رقاقين كل ما غادي يجيكم الفقاس ديالكم صغير. من بعد هو راه كي يعني كيضاعف الحجم ديال هذا العجين. بالنسبه للطريقه ديال الطهي، الطريقه ديال الطهي كنديروهم على فرن اللي كيكون بارد. كندخلو ما نشعلوش العافيه حتى كندخلو الفقاس ديالنا. وكنديروا العافيه تكون قليله بزاف باش ما كيتشقش لينا هذوك الفقاس ديالنا. انا هنايا وحده دهنتها بشويه ديال الشوكولا بودره مع شويه الحليب. ودهنت وحده خليتها هكاك طبيعيه. هنايا من بعد ما طابو كان ناخذ واحد الزيت كنفزقو بالماء كنعصرو وكنغطي به هذوك الفقاس على ما نحضر الشكال الاخرين ديال الحلوى وكنرجع ليه.
تقريبا واحد نص ساعه، وكنبدا نقطع فيه، يعني ما ماشي كنخليه حتى كيبرد. غير هكايا، غير انا صايبت غير الشكال اخرين ورجعت قطعته وكملت الطياب مره واحده. صافي. هنايا كنقطعوهم على حساب الحجم اللي باغيين، واش غلاضين ولا رقاقين. كنعاودو نرتفوهم في لاطه ديال الفرن، وكندخلوهم. العافيه كتكون من الفوق، العافيه ما تكونش مجهده بزاف باش كيجيونا الفقاس ديالنا مقرمش. صافي كندخلوهم ملي كيتحمروا على هاد الوجه، كنقلبوهم عاوتاني على الوجه الاخر باش كيتحمروا لينا من جوج ديال الجوايه. كنتمنى الفكره تكون واضحه. هنايا شكل اخر. هنايا خديت العجين وطلقتها بين جوج ديال البلاستيكات، وكناخذ قطعه دائريه. لا بغيتو ديروا قطعه مربعه اللي حبيتو. هنايا كيف ما شفتوا راه العجينه رقيقه، ولكن راه يعني كيتضاعف الحجم ديالها من بعد ما كطيب. كتاخذوا هكايا شي قطعه اللي كتكون صغيره ولا شي غلاقه. انا ديك الاولى جاتني كبيره، استعملت غلاقه ديال الزيت. صافي وهكايا، وكنخوي هاد الكاطو ديالي من الوسط على هاد الشكل ونزلوه مباشره نتوما فوق اللاطه. انا ما عنديش هنايا تيتاع باش ندير اللاطه. نزلوه مباشره فوق اللاطه ديالكم اولا الطاوله اللي عطيبوا فيها، وكدهنوا بخليط ديال صفاره البيض. هذيك صفاره البيض اللي كنا احتفظنا به، كنضيفوا عليه نقيطه الخل وشويه ديال القهوه سريعه الذوبان. وكناخذوا واحد الفورشيط كندوزوها في الدقيق باش ما كتلصقش لينا على العجينه، وكنشكلوا هكايا خطوط فوق هذا الكاطو. صافي. وكندخلوا هاد الحلوى ديالنا على فرن اللي كيكون درجه حراره ديالو متوسطه باش كيجينا الكاطو ديالنا مقرمش. هنا تقدروا تشكلوا على شكل مربعات، وحتى هما تزينوا هكا من الفوق اولا على شكل هلال بالكاس اللي بغيتو. هنايا الجزء الثالث ديال العجين. هنايا غير باش كنوعوا لوليداتنا، وكل مره كنعطيهم حاجه مختلفه ومذاق مختلف. هنايا راه تقدروا كذلك تضيفوا شي نكهه اخرى اللي عندكم، نكهه البرتقال اولا تضيفوا الكاكاو في هذا العجين اللي بغيتو. ضفت شويه ديال الفيرميسيل وشويه ديال حبيبات ديال الشوكولا، وضفت شويه ديال الدقيق لان العجينه خليتها من الاول شويه مطلوقه. كندهنها كيدي بشويه ديال الدقيق لان العجينه كتكون كتلصق. صافي. وكنشكلوا كرات كنرشموهم من الفوق. بغينا نرشموهم بالسكين اولا بالموس اولا هكايا بشي مرشم اللي بغيتو. وكندخلوا العجينه ديالنا الكاطو ديالنا للفرن حتى هو على درجه متوسطه. ما نديروش العافيه مجهده باش كطيب لينا الحلوى وتجينا مقرمشه وزوينه. هنايا الكاطو ديالي من بعد ما وجد، شفتوا هذاك الشكل الدائري. قطعنا العجينه كانت رقيقه بزاف، وشوفوا الحجم ديالها قداش رجع. هنايا الفقاس ديالنا حتى هو كيجي زوين وحاجه صحيه اكثر لوليداتنا. هنايا خديت واحد الجزء اخر شكلته على شكل كويرات، ودرت هكا كرات كبارين، ومن بعد ما طابوا درتهم في الكونفيتور وفي الكوك اولا في الكوفغيت، بسكوي ديال الكوفغيت. هنايا زينت وحدين هكا بالشوكولا. ان شاء الله لا فيديو يعجبكم. شكرا لكم، تلقاو فيديو جديد ان شاء الله.